كرة القدم والجماهير وجهان لعملة واحدة. كرة القدم صنعت ولعبت وجعلت من أجل إسعاد الجماهير. لولا وجودي كمشجع كرة القدم كانت هتكون سلعة بايرة ملهاش أي قيمة، وبالتالي القنوات التلفزيونية اللي بتقدم لي خدمة أنا دافع ثمنها ولا كانت هتستمر ولا كانت هتكسب. فبالتالي من حقي إن أنا أقيم الخدمة. ده باختصار اللي حصل ما بين علي محمد علي وجمهور الأهلي. الأهلي بيلعب مباراة قبل نهائي في دوري أبطال إفريقيا مع مازيمبي. الأهلي كسبان 3-0، أرقام بطولات بتتكسر وأرقام قياسية بتتحطم، والأهلي بيوصل للنهائي الخامس على التوالي. وعلي محمد علي محسسك إنها مباراة ودية. فجمهور الأهلي أثار الغضب إن محمد علي ما هواش هادي بالمرة، الراجل ولا أهلاوي ولا بيحب الأهلي، وحتى أداؤه التعليقي واضح وظاهر أمام الجميع. فلازم قناة البين سبورت إن هي تحترم رغبة أكبر جمهور في مصر وإفريقيا والوطن العربي وصاحب أعلى نسبة مشاهدة في تاريخ القناة. ما ينفعش يبقى النهائي ما بين النادي الأهلي والنادي الترجي وما أدراك ما ديربي شمال إفريقيا، وتجيب لعلي محمد علي في النهائي. ما ينفعش. لازم المعلق يكون حيادي، ولازم انتمائه يكون خلف المايك. انت قاعد قدامك صورة بتوصفها بكل حيادية وبتدي كل فريق حقه. من حق جمهور الاهلي ان المعلق يتكلم على ارقامه وعلى بطولاته والكؤوس ومنصات التتويج، لان الاهلي بيلعب على اللقب الافريقي ال 12. الاهلي بيوصل للنهائي الخامس على التوالي كاكبر انجاز لفريق كرة قدم في تاريخ قارة افريقيا. ما ينفعش ان انا احس انها مباراة ودية. لازم المعلق يكون على قدر الحدث. فبرجاء من قناة البين سبورت ان هي تحترم رغبة جمهور الاهلي صاحب اعلى نسبة مشاهدة في تاريخ القناة.